مين مننا ما بيشتغلش ومين مننا ما بيتعرضش للخطر؟ والجملة دي بسببها انا عملت حلقة النهاردة. فالكلمتين دول مهمين جدا لكل رب أسرة وكل رب عمل، وده لأن كل مهنة بيحوطها نسبة من الخطر حتى ولو كانت بسيطة. حتى اللي ماشي على رجليه ما بيسلمش برضه بيكون محاوطه نسبة كبيرة جدا من الخطر. فلو انت لسه مش مدرك حجم الخطر اللي ممكن يكون محاوط لمهنتك، سواء كان خطر مباشر أو غير مباشر، ممكن تكتب لي المهنة الخاصة بحضرتك تحت في تعليق وأنا هرد عليك. ازيكم مرة تانية، انا وجدي داوود ودي قناتي تسمية التأمين، المكان الافضل لتأمين السيارات والاشخاص والممتلكات. لو اول مرة تشوفنا وليك وثيقة تأمين او حابب يكون ليك وثيقة تأمين، يبقى لازم تنزل وتشترك في القناة دلوقتي لانك هتستفاد مننا جدا. علشان تبقى مصحصح معايا وماشي معايا على الخط كده، هعرفك النهاردة ان انا هتكلم عن 4 نقاط مهمين جدا. اول نقطة فيهم وهي اهمية وثيقة الحوادث الشخصية. رقم 2 هعرفك كمان التغطيات اللي بتقدمها الوثيقة، يعني ايه الحالات اللي هصرف فيها وثيقة التأمين بتاعتي. ثالث نقطة معايا هعرفك فيها اهم الفئات احتياجا لوثيقة تأمين الحوادث الشخصية. رابع نقطة معايا وهي خاصة بالقسط اللي حضرتك هتدفعه، لان دي اهم نقطة فانا هسيبها للاخر علشان تكون فهمت الوثيقة كلها، وبالتالي تفهم معايا هتدفع القسط بناء على ايه. كوباية القهوة الجميلة بتاعتك علشان تبقى مركز معايا كده، ويلا بينا نبدأ على بركة الله. نبدأ في اول نقطة وهي اهمية وثيقة الحوادث الشخصية. قبل ما نبدأ كده هعرفك برضو ايه، نفرق الاول ازاي ما بين وثيقة تأمين الحوادث الشخصية ووثيقة المسؤولية المدنية اللي اتكلمنا عنها في الحلقة دي. وثيقة المسؤولية المدنية اللي اتكلمنا فيها قبل كده باختصار ان المؤمن له، يعني انت حضرتك لما بتروح تعمل الوثيقة انت بتعملهاش لنفسك، انت بتعملها لغيرك. تمام؟ يعني في طرف ثالث هو اللي بيستفيد بالوثيقة، اللي هو الشخص اللي انت هتضره. تمام؟ يبقى احنا كده متفقين ان انت بتعملها اجباري كمان مش اختياري. لكن وثيقة الحوادث الشخصية حضرتك بتعملها اختياري، لكنه اختياري واساسي في نفس الوقت. طب ازاي هي اختيارية وازاي هي اساسية؟ اختيارية لان انت ينفع تعملها وينفع ما تعملهاش، لكن اساسية ان مفيش رب اسرة او صاحب عمل يقدر يستغنى عنها، لانها بتوفر له كم كبير جدا من الخسائر اللي ممكن يتعرض لها. وكمان لازم نعرف ان وثيقة الحوادث الشخصية اهميتها بتعود على الفرد نفسه وعلى اسرته وعلى المجتمع ككل. فاهميتها على الفرد ان هي بتوفر له الحماية والامان والاطمئنان اللي بيخليه مطمن على نفسه وعلى اسرته كمان، في حالة ان يحصل له عجز كلي او عجز جزئي او وفاة لا قدر الله. واهميتها بتعود على الاسرة كمان ان هي بتساعد على التخفيف من حد المعاناة اللي بتتعرض له الأسرة في وقت الحوادث لرب الأسرة، عن طريق ان شركة التأمين بتوفر لهم في الوقت ده مبلغ تأمين محترم جدا في حالة ان هو حصل له عجز، فبيتوفر لهم كل مصاريف العلاج والإيجارات والمدارس وإلخ إلخ إلخ. حتى في حالة الوفاة لا قدر الله بيتم صرف مبلغ تأمين الوثيقة بالكامل. وبتعود أهميتها كمان على المجتمع ككل ان هي بتساعد الإنسان بشكل عام على ان هو يواجه كل الكوارث الاقتصادية. كمان بتخلق ناس مطمنة على نفسها ومطمنة على اللي حواليها، بدون بقى ما يحصل عندهم احساس ان هم خايفين ان هم لا قدر الله مثلا يحصل لهم حادثة فيقعدوا في البيت، لان في ناس فعلا يعني دخلها بيكون يومي يوم بيوم، فلو حصل لهم اي حاجة بيكون انقطع عنهم الدخل. وده طبعا بقى بيكون من غير ما انا اكون مستني عطف من حد او استنى مدير شركتي او صاحب المصنع بتاعي ان هو يعطف عليا ويديني بقى ايه مصروفات، او ان هو يمشي لي الشهر بتاعي ما يخصمش منه حاجة، او ان هو يصرف لي مصاريف. ايا كان انا بكون معتمد على نفسي وبطلع شركة التأمين بيتم صرف مبلغ التأمين بتاعي في وقت الحادث. فنصيحتي لكل صاحب مصنع او شركة او محل ايا كان هو مين يمتلك عمالة تحت منه ان هو يوفر لهم الحماية التأمينية، لان ده بيعود طبعا بالسالب عليه وعلى أسرة الشخص اللي حصل له حادثة في وقت حدوث الحادث لا قدر الله. والكلام ده لو كان مفيد لكل رب أسرة فهو مفيد كمان لأي صاحب مصنع. طيب الكلام ده هيعود على صاحب المصنع أو صاحب الشركة أو المحل ده بإيه؟ أول حاجة إن هو مش هيعود عليه بالماديات بس وهيوفر له ماديات، ده هيوفر له كمان الجانب النفسي للموظف اللي شغال عنده، لأن ده طبعا أكيد بيوفر سمعة طيبة وثقة كمان للمكان وصاحب المكان. تاني نقطة معايا مهمة وهو ان التأمين بيقلل من الخسائر والمصروفات
اللي ممكن يتعرض لها اي مكان، وده لما بيقوم بدفع اي مصاريف علاجيه او مرتبات او اي شيء او ايا كان للموظف اللي عامل عنده حادث. بدلا من ان هو يكون بيدفع مرتبات او مصاريف علاجيه لشخص مش بينتج له وشخص مريض او عامل حادث في بيته، بتقوم شركة التأمين في الوقت ده بدفع التعويض ده بدلا عنه للعمال. ثالث استفادة بتتقدم لأصحاب المصانع والشركات، إن لو هأمن بره لواحد فردي جاي يأمن على نفسه بقسط معين، فالقسط ده بيقل كتير مع الأعداد الكبيرة اللي بتتوفر في المصانع والشركات، وبيكونوا بياخدوا التأمين بسعر أقل. وممكن كمان القناة هنا بتساعدكم على توفير الحماية التأمينية بسعر محترم جدا من افضل شركة تأمين في مصر. وبكده اكون قدرت اعرفكم ايه هي اهمية وثيقة تأمين الحوادث الشخصية، ودي كانت اطول نقطة. ندخل بقى على النقطة اللي بعد كده، وهي التغطيات اللي بتقدمها الوثيقة. في 3 تغطيات مهمين جدا تقدر تستفاد بيهم لما تعمل وثيقة تأمين الحوادث الشخصية. اول استفادة وهي العجز الجزئي، ودي بيكون بنفس نسبة العجز اللي بيقررها الطبيب على المدة اللي حضرتك انقطعت فيها عن العمل بسبب الحادث. والمصاريف دي بتوفر لك في نفس الوقت كل المصاريف العلاجية والمصاريف المدارس والإيجارات وغيره وغيره والمرتب بتاعك، فبالتالي بيتصرف ليك كل اللي انت بتحتاجه من مصاريف في مدة انقطاعك عن العمل. تاني نقطة معايا تقدر تصرف فيها وثيقة التأمين بتاعت حضرتك، وهي العجز الكلي المستديم، وفي الحالة دي بيتم صرف كامل مبلغ وثيقة التأمين. ثالث نقطة وهي الوفاة، وبالتالي برضو بيتم صرف مبلغ التأمين بالكامل لورثة المتوفى. طيب بكده قدرنا ان احنا نعرف اهمية وثيقة تأمين الحوادث الشخصية. رقم 2 عرفنا كمان فيها التغطيات اللي بيتم فيها صرف مبلغ التأمين. رقم 3 هنعرف فيها كمان اكتر الفئات اللي تقدر تستفاد بالوثيقة. زي ما احنا عارفين ان اي وثيقة تأمين تنفع لأي شخص، لكن في جانب كده في كل وثيقة بينفع لفئة ما بينفعش للفئة التانية قوي، او ممكن ما بيخدمهاش زي ما بيخدم فئة معينة بعينها. طيب الوثيقة دي بتخدم مين اكتر؟ اول فئة بتخدم كل العمالة اللي موجودة في المصانع وفي الشركات وفي المزارع والمزارعين كلهم ايا كان. رقم 2 بتخدم كمان فئة الصناعية اللي شغالين أعمال حرة أيا كان بقى، نقاش، محاراتي، أيا كان هو مين. تالت فئة وهي فئة السواقين. يبقى دول 3 فئات مهمين جدا لازم يتعمل لهم وثيقة تأمين الحوادث الشخصية. وعلشان كده احنا بنناشد كل أصحاب المصانع والشركات إن هم يقوموا بتوفير الحماية التأمينية لكل الموظفين والعمال اللي موجودين تحت ايدهم ورعايتهم. كمان في نقطة برضو حابب ان اوضحها، وهي العمر للشخص اللي جاي يعمل تأمين. والتأمين بينفع لأي شخص من 16 سنة لحد 60 سنة. وبكده يبقى فاضل بس القسط اللي انت حضرتك هتدفعه بعد ما عرفتكم وثيقة تأمين الحوادث الشخصية أهميتها ايه، وعرفتك كمان التغطيات واكتر فئة ممكن تستفاد بالتأمين. فهنتكلم بقى دلوقتي عن القسط اللي حضرتك هتدفعه، واللي بيكون على حسب مهنة حضرتك بيتم تحديد القسط اللي حضرتك هتدفعه. والقسط بيكون له حد أدنى، يعني بيكون أقل حاجة مثلا حوالي 150 جنيه أو 160 جنيه لأقل مبلغ تأمين وهو 40,000 جنيه. وممكن نزود القسط على حسب المهنة، يعني الكلام ده للمهنة الطبيعية، لو واحد موظف، لو واحد مدرس. لو المهنة زادت بيتم إن القسط بيعلى شوية. طيب القسط برضو ممكن يقل كتير لو كان العدد كبير، وده اللي بيتميز بيه اصحاب الشركات والمصانع. ومهما كان القسط بيندفع هو بالسنة، يعني 150 جنيه دي بتندفع في السنة كلها. يعني القسط مش هنتكلم فيه كتير حته القسط، لان يعتبر القسط زهيد جدا مقابل الاستفاده ومبلغ التأمين اللي هيتم صرفه في حالة ان لا قدر الله ممكن يحصل حاجة. ولو حضرتك حابب ان مبلغ التأمين بتاعك يكون اكبر من 40,000 جنيه ممكن تزوده حسب ما انت عاوز، لكن بيزيد طبعا القسط بتاعه، واكيد امكانياتك مساعدة بما ان حضرتك حابب تكبر مبلغ التأمين. وبكده اكون قدرت ان انا اوفر لكم كل المعلومات اللي انتم ممكن تحتاجوها عن وثيقة تأمين الحوادث الشخصية. فلو عندك برضو اي استفسار ممكن تسيبه لي تحت في كومنت، هرد عليك على طول. اشوفكم بخير في الحلقة الجاية، استنونا، مع السلامة.